Hi سناب شات، كيفكم؟ شو الاخبار؟ عم تستنوني؟ شو الوضع بعد حفلة امبارحة؟ ما حدا يحكي. حلوة حلوة يعني، الاجواء كانت نار، وما حدا يجي يقول لي الشباب والله عملوا هيك والشباب والله فازوا والشباب، لا انا لا اقبل اذا حدا بيقول لي انه الشباب فازوا، لانه نحن بمجرد انه اجوا هدول الاثنين divas على الحفلة وعملوا لنا اجواء، هدول ال brats دول، هدول هيك راسهم كبير ما احلاهم كانوا، ابدعوا ابدعوا البنات. ف I love you لكل حدا اجى واحتفل معي. قلوب قلوب، خدوا قلوب اكثر. Yeah المهم، قلت اليوم رح اعمل فعالية غير بعيدة عن العرس وكل شيء عم بيصير. قلت رح اعملكم مشترياتي اللي قضيت عم اشتريها اخر اسبوعين، رايحة سري مري سري مري سري مري على المول. ف بتعرفوا العروس هيك بتتجهز وبتشتري اغراض وكم قطعه يعني هيك قبل العرس. والله طلعت العروس بتصرف، ها انا ما كنت بعرف بتصرف قبل العرس، بس كل حجة بقولها يعني إذا صرفت شيء كتير برجع هيك بقول يلا أنا عروس، اشتريت شيء تاني يلا أنا عروس، بتمرق هيك بتنبلع أكتر يعني. ف رح أعملكم مشترياتي. تذكروا فيديوهات اللي كانوا يعملوها على اليوتيوب، مشترياتي من تا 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 تا. هلا رح أعملكم مشترياتي بما إني عروس، شو جبت آخر فترة يعني. ف ما رح أفرجي اللبس كله وهالقص لأنه اشتريت مليون ألف قطعة لبس. رح افرجي مثلا الاكسسوار اللي جبتهم، ال shoes، heels، تا تا تا، كل هالقصص. Okay، ف رح بلش بكيس الاصفر بما انه امبارحه كان الثيم اصفر، رح ابلش بالاصفر. فجبت طقم، صراحة من هلا عم اشتري شغلات البسها لشهر العسل، قلت انه بدي جهز يعني خلص اطلعهم من العلب، حطهم بشنطاية السفر ونروح. So اول شي جبته هو شوفوا ما احلاه، هذا خاتم كيف فيكم تلبسوه باي اصبع. Okay هذا ما بدخل هون، عم بيلبق للبسة اليوم، لا بس شوي بدها صيفي اكتر. So جبت هاد so cute، حبيته كتير. جبت معه اتوقع حلق بيجي معه، والله نسيت، هاي من زمان شاريتها بس ما لبستها. جبت معه حلق حسب ما بتذكر، اي شوفوا ما احلاها، so nice هيك. So كل واحد بيجي لون هيك، كتير حلوين. صايرة عم أحب آخر فترة كل شيء له علاقة بالورد، كل شيء له علاقة بمثلا اكسسوار على هيك يكون كبير شكل ورد، لا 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 صيفي، هالقصص كلياتها عم أحبها. فجبت هدول. Okay okay هدول هيك. ننتقل ل شو جبت لما طلعت من يومين على المول، رحت انا وصالح عملنا shopping. Okay بلش ب بولو. شو جبنا؟ كل شيء نمسكه انا وياها نمسكه مع بعض، نجيب نفس الشيء. So جبت هذا الفستان، قلت بيلزم هلا البسه لطلعات يومية يعني. جبت هذا كتير حلو هيك، بس هيك يومي، حبيته. جبت كمان هاي ثواني، ما حدا يحكي انه صيف، لا لا لا، هدول كتير رقاق يعني، شايفين مبين يعني اظافري مبينين، ف وكتير بحبهم. شو قصة اللون الاصفر هيك كتير حلوة كمان على جينز يومية، حلوة كتير حبيت. بعدها جبت كمان هاي so nice. Okay okay ننتقل للي بعده. So جبت كمان الحلاقة اللي كنت لابستهم امبارحة، على فستاني الابيض اللي هن شانيل اللولو والالماس هيك طوال. فجبت معهم كمان، قلت بدي حلاق لانه في شيء هيك كم outfit ببالي يلزمني. كثير حبيتهم، كثير منكم حبوا اطلالتي امبارحه، thank you. خذوا قلوب، لا والله حتاخذوا قلوب، خذوا hoops هدول الكبار الحلاق. فجبت هدول هيك، كثير حبيتهم، بيطلعوا تقريبا هيك على القدم، كمان بيلبقوا ل outfit اليوم. حبيت، بس ما رح احرقهم، ما عم نعمل شي اليوم، خليهم. انا بتعرفوا شو، اذا مثلا بحسبها هيك، اذا عندي outfit قوي okay بخبيه، يعني بحسب شو عندي اليوم، مثلا هل حاطلع كتير، هل حاتصور، هل هل هل، فبحسبها. فال outfit ات القوية بخبيهم، يعني حتى اذا حلق بخبيه، بقول خليها لغير يوم. فجبت هاد والحلاق هداك. هدول فرجيتكم، هدول فرجيتكم. ننتقل ل لا لسه في اكسسوارات ضل، استنوا.